السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي العام والأزهري، أهلا بكم يا شباب في فيديو جديد من فيديوهات المراجعة النهائية رياضيات تالتة إعدادي الفصل الدراسي الأول. إن شاء الله مستمرين معاكم في حل امتحانات الفصل الدراسي الأول رياضيات، والنهاردة إن شاء الله معانا امتحان مهم جدا اللي هو حل النموذج الأول هندسة وحساب مثلثات تالتة إعدادي من كتاب المدرسة. وده طبعا من النماذج المهمة جدا، لأن أي موجه بيجي يحط الامتحان بيروح على طول للمسائل بتاع كتاب المدرسة. السؤال الأول: اختر الإجابة الصحيحة من بين الإجابات المعطاة. رقم 1 ظا 45 تساوي، طبعا دي معروفة بالآلة الحاسبة على طول. ظا 45 تساوي إيه؟ تساوي 1. يبقى الاختيار بتاعنا هو الاختيار رقم ألف. طيب تعالوا نعملها معاكم بالآلة الحاسبة. هنكتب على الآلة تان اللي هي ظا يعني 45 4 5 ونقفل القوس ونقول له يساوي. طبعا طلع ب1، يبقى أنا حافظها هكتبها على طول 1. لو مش حافظها هقدر أعملها على الآلة الحاسبة برضه هتطلع ب1. النقطة رقم 2 بيقول لي إذا كان الجاسم بنص فإن س تساوي. طبعا هنا احنا بنسأل الآلة، بنقول لها يا آلة يا حاسبة مين الزاوية اللي الجا بتاعتها بنص. طب هنقول لها ازاي؟ هنقول نكتب على الآلة كده شيفت ساين نص. في ناس حافظاها هتقول ب30، يبقى الاختيار رقم ج. وفي ناس مش حافظاها، فهنجيب الآلة الحاسبة مع بعض ونبدأ نكتب على الآلة شيفت ساين اللي هي عشان جاي يعني نص 1 على 2. نضغط يساوي. الآلة تقول لنا الزاوية دي كام؟ الزاوية دي 30 درجة. يبقى الاختيار بتاعنا هو الاختيار رقم ايه؟ رقم ج. النقطة رقم 3 بيقول لي البعد بين النقطتين 3 و0 و0 وسالب 4 يساوي. طبعا البعد يساوي، بنكتب قانون البعد بتاعنا اللي هو الجذر التربيعي. فرق السينات 3 ناقص 0 تربيع زائد فرق الصادات 0 ناقص ناقص هتبقى زائد 4 تربيع تساوي الجذر التربيعي. 3 ناقص 0 اللي هي 3 تربيع يبقى 9، و0 و4 4 تربيع يبقى 16. عندي 9 و16 اللي هي 25. جذر 25 يساوي كام؟ 5 وحدة طول. يبقى الاختيار بتاعنا هو الاختيار رقم ب. النقطة رقم 4 بيقول لي إذا كان المستقيمان س زائد ص بتساوي 5 وكاف س زائد 2 ص بتساوي 0 متعامدين. متعامدين دي يعني حاصل ضرب الميلين بكام؟ بسالب 1. فاحنا هنجيب ميل الأول م 1 سالب معامل س على معامل ص، يبقى سالب 1 على 1 اللي هو سالب 1. وهنجيب م 2 اللي هو ميل المستقيم الثاني سالب معامل س على معامل ص، يبقى سالب ك على 2. بعد ما جبنا الميلين يا شباب هنبدأ نبص كده، هو عايزهم متعامدين، يبقى احفظها كده أحدهما بيساوي المعكوس الضربي للآخر بإشارة مخالفة. أحدهما يبقى سالب ك على 2 بيساوي المعكوس الضربي ده بإشارة مخالفة. يعني إيه؟ 1، لأن معكوس الضرب أنتوا عارفين إن هو سالب 1 بإشارة مخالفة يبقى 1. يبقى الكاف هنا بتساوي سالب 2. أما عملنا الطرفين حاصل ضرب الطرفين بيساوي حاصل ضرب الوسطين، هتطلع الكاف بتساوي كام؟ سالب 2. يبقى كده الاختيار بتاعنا هو الاختيار رقم ايه؟ رقم ألف. النقطة رقم 5 بيقول لي إذا كانت الألف بتساوي 5 و7 والب بتساوي 1 وسالب 1 فإن نقطة منتصف أ ب. بنجيب المنتصف إزاي؟ طبعا المنتصف بنقول منتصف أ ب يساوي، بنجمع السينات اللي هي 5 و1 يبقى 5 زائد 1 على 2، وهنجمع الصادات اللي هي 7 زائد سالب 1 على 2. 5 و1 6، 6 على 2 يبقى 3،
وهنا 7 وسالب 1 يبقى 6 برضو، على الاتنين هتبقى 3. يبقى النقطة بتاعتي 3 و3 اللي هو الاختيار رقم ايه؟ رقم ب. نيجي للنقطة رقم 6 والأخيرة في السؤال الأول. بيقول لي معادلة المستقيم الذي يمر بالنقطة 3 وسالب 5 ويوازي محور الصادات. احنا متفقين كده يا شباب، أول ما نقول يوازي محور الصادات نقول س يساوي، س تساوي كام؟ 3. يبقى الاختيار بتاعي هو الاختيار رقم أ. طيب لو قال لي بيوازي محور السينات، كنت في الحالة دي هقول له ايه؟ ص بتساوي سالب ايه؟ 5. كده خلصنا السؤال الأول اللي هو 6 نقط اختر ب6 درجات، ونروح نشوف السؤال التاني. السؤال التاني يا شباب بيقول النقطة رقم أ. طبعا السؤال التاني بأ وب، كل مسألة ب3 درجات من 30. بدون استخدام الآلة الحاسبة اثبت أن جا 60 تساوي 2 جا 30 جا 30. المسائل اللي زي دي يا شباب احنا هنفهم مسألة وبقية المسائل بتبقى بنفس الخطوات بالظبط. أول حاجة بنقول له الطرف الأيمن، وبنبدأ نكتبه زي ما هو. الجا 60، الجا 60 درجة أنا حافظها بجذر 3 على 2، يبقى سمي دي كده رقم 1، ده اللي هو الايه؟ الطرف الأيمن. طيب أنا مش حافظها يا أستاذ، هعمل إيه؟ هنيجي جايبين الآلة الحاسبة كده ونكتب عليها ساين اللي هي جا 60 تساوي جذر 3 على 2. سامع حد بيقول لي يا أستاذ ده بيقول بدون استخدام الحاسبة. لا، بدون استخدام الحاسبة يعني ما يستخدمش الآلة مرة واحدة يعني، إنما إحنا كده نقدر نستخدم الآلة إيه؟ واحدة واحدة. هو عايز خطوات يعني، عايز يقول لي بالخطوات. هنروح بقى نجيب الطرف الأيسر، الطرف الأيسر اللي هو بعد علامة يساوي هنكتبه زي ما هو 2 جا 30 جا 30. أبدأ أحسب 2 في الجا 30 بنص، الجاتا 30 بجذر 3 على 2، الاتنين دي هتروح مع الاتنين دي، يبقى الناتج النهائي بتاعي جذر 3 على 2، واسمي ده رقم ايه؟ 2. لما نيجي نبص كده يا شباب هنلاحظ ان الايمن طالع بجذر 3 على 2 والايسر طالع بجذر 3 على 2، وطالما هو بيقول لي اثبت يبقى لازم يطلعوا بيساووا بعض، فانا هقول له من 1 و2 ينتج أن الأيمن اللي هو جا 60 يساوي 2 جا 30 جا 30، وبكده يبقى انتهت الايه؟ المسألة. نشوف المسألة رقم ب. المسألة رقم ب بيقول لي اثبت ان النقط دي تقع على استقامة واحدة. رقم ب عايز يثبت ان الثلاث نقط أ وب وج تقع على ايه؟ استقامة واحدة. طبعا انا عشان اثبت ان النقط على استقامة واحدة فيه طريقة البعد وفيه طريقة الميل، بس طبعا طريقة الميل اسهل، يبقى انا هقول له كده ميل أ ب يساوي، هنجيب ميل أ ب فرق الصادات على فرق السينات، يبقى 5 ناقص ناقص يا شباب تبقى زائد 1، و6 ناقص ناقص هتبقى زائد 3، 5 و1 6، و6 و3 9. أما نختصرها هتطلع بكام؟ ب2 على 3. هنقسم على 3 هنا يبقى 2 وعلى 3 فيها 3. ده كده ميل مين؟ ميل أ ب. هنجيب ميل ب ج. ميل ب ج نقول له صاد 2 ناقص صاد 1 على س 2 ناقص س 1. ب وج ادي النقطتين ب وج، يبقى 3 ناقص 5 و3 ناقص 6، طلع سالب 2 على سالب 3. السالب هيروح مع السالب تبقى 2 على 3، وكده ده يا شباب ايه؟ ميل ب ج. كده انا جبت ميل أ ب وميل ب ج. هقول له من 1 و2، او بما ان ميل أ ب بيساوي ميل ب ج وعندنا الب مشتركة، يبقى الب دي نقطة ايه؟ مشتركة. ده معناه ان أ وب وج تقع
على استقامة واحدة. طبعا ده حل يا شباب اللي هو ايه؟ اللي هو بالميل. في حل تاني بالبعد تقدروا تشوفوه، قلنا قبل كده في الشرح، ولو حد عنده اي استفسار يقدر يكتبه في التعليقات بتاع الفيديو. نشوف السؤال اللي بعد كده. السؤال الثالث برضو فيه مسألتين. المسألة رقم ألف عايز ايه في المسألة رقم ألف؟ بيقول لي إذا كانت 4 جتا 60 جا 30 بتساوي ظا س فوجد قيمة س، حيث س زاوية ايه؟ حد. هنحل زي ما هي كده يا شباب بالظبط. بعد ما نكتبها 4 جتا 60 جا 30 بتساوي ظا س بتاع اوجد قيمة دي بنحلها على مرة واحدة، يعني نكتبها زي ما هي. طيب الأربعة هتنزل زي ما هي، الجتا 60 بنص والجا 30 برضه بنص، طالما مفيش ولا زائد ولا ناقص يبقى فيه. الظا س اهي زي ما هي. 4 في نص في نص هتطلع بواحد بتساوي ظا س. الظا س بواحد، إذا عايزين الزاوية اللي ظلها بواحد هنجيبها ازاي؟ إذا س تساوي، واجي جايب الآلة الحاسبة بتاعتي وأقول لها يا آلة يا حاسبة عايزين نعرف الزاوية اللي ظلها بواحد. هل تعرفي شفتي الزاوية اللي ظلها بواحد؟ شفتي الزاوية اللي ظلها بواحد؟ ازاي شفتي يعني؟ شفت تان واحد يساوي، يعني كأني بقول للآلة شفتي الزاوية أو تعرفي الزاوية اللي ظلها بواحد، اللي الظا بتاعتها بواحد، اللي التان بتاعتها بواحد. هتقول لي استنى كده ب45 درجة، يبقى تطلع 45 درجة. طيب الكلام ده طبعا ايه اللي الترفيه لو انا مش عارفها، انما لو انا حافظها طبعا كله عارف ان الظا س بواحد يعني الس ب45 درجة. بس طبعا زيادة تأكيد ان احنا نستخدم الايه؟ الآلة الحاسبة. نروح نشوف النقطة رقم ب. النقطة رقم ب بيقول لي إذا كانت الجيم هي منتصف أ ب. الجيم منتصف. دايما يا شباب في المسائل اللي زي دي بنكتب الجملة اللي هو بيقولها، بيقول لي جيم منتصف أ ب. تمام. طيب احنا عندنا الب بكام؟ مش عارفين يا أستاذ، يبقى الب هنسميها س وإيه؟ وصاد. الجيم تنزل زي ما هي 6 وسالب 4 تساوي منتصف أ ب. نحسب المنتصف بتاع الألف ب. ازاي يا أستاذ هنحسب المنتصف؟ نجمع السينات، يبقى س زائد 5 أهي السين أهي والخمسة أهي على الاتنين، وصاد زائد سالب 3 يعني ناقص 3 على طول على الاتنين. بعد كده ببدأ أقسم الصفحة وأقول له س زائد 5 على الاتنين اللي هو الأول بيساوي الأول بتساوي 6، يبقى س زائد 5 بتساوي 2 في 6 بكام؟ ب12، يبقى س يا أستاذ ب12 ناقص 5 يعني السين تساوي 7. تمام. جبنا السين ب7، هنروح نكمل النص التاني، ناخد التاني بيساوي التاني. صاد ناقص 3 على الاتنين بتساوي كام؟ سالب 4، يبقى صاد ناقص 3 2 في سالب 4 يبقى سالب 8، يبقى صاد بتساوي سالب 8 زائد 3، يبقى الصاد تساوي سالب 5. كده جبنا الصاد بسالب 5 وكنا جايبين السين ب7. ما ننساش يا شباب في آخر الحل كده نقول له إحداثي ب، يبقى 7 وسالب 5، وبكده يبقى انتهت المسألة. لو بصينا كده للتأكيد سريعا 7 و5 12 على الاتنين فيها 6، سالب 5 وسالب 3 سالب 8 على الاتنين فيها سالب 4، يبقى كده أنا اتأكدت إن الحل بتاعي مظبوط. السؤال الرابع رقم أ. بيقول إيه في السؤال الرابع رقم أ؟ بيقول لي إذا كان المستقيم لام 1 يمر بالنقطتين دول والمستقيم لام 2 بيعمل زاوية 45، فأوجد قيمة ك لو كان لام 1 ولام 2 بيوازوا بعض. طيب نجيب ميم 1. ميم 1 لما يدينا نقطتين يبقى صاد 2 ناقص صاد 1 على س 2 ناقص س 1، يبقى ك ناقص 1 وهنا 2 ناقص 3، تطلع ك ناقص 1 على سالب 1. تمام. كده جبنا الميل الأول. الميل التاني مديني زاوية فمش هينفع أقول له فرق الصادات على فرق السينات، فأنا هقول له ظا اللي أنا حافظها، يبقى ظا 45 بتساوي 1.
بما أن لام واحد يوازي لام اتنين، إذن الميل الأول بيساوي الميل التاني. طيب فين الميل الأول؟ كاف ناقص واحد على سالب واحد. فين الميل التاني؟ بواحد. مقام واحد، هنعمل عملية المقص، يبقى كاف ناقص واحد بتساوي ايه؟ سالب واحد في واحد اللي هي سالب واحد. إذن الكاف تساوي سالب واحد، والسالب واحد ده يروح بعكس الإشارة تبقى زائد واحد، يعني الكاف تساوي صفر. وبكده يبقى انتهت المسألة وحسبنا قيمة كاف اللي بتخلي المستقيمين ايه؟ متوازيين. نروح نشوف المسألة رقم ب. المسألة رقم ب بيقول لي أ ب ج مثلث قائم الزاوية في ج، وفيه الألف ج بتساوي 6 سم والب ج بتساوي 8 سنتيمتر. تعالوا نرسم مثلث سريعا كده. ادي الايه؟ المثلث بتاعنا اهو. الألف ج ب6 والب ج ب8، وهيبقى الوتر ده هنحسبه من نظرية ايه؟ فيثاغورس. ألف ج ب دي ب6 ودي 8. نقول له من فيثاغورس الألف ب سواء طلبوا أو ما طلبوش يا شباب كده كده هنحسبه. يبقى 6 تربيع اللي هي 36 هنربع ونجمع، 8 في 8 يبقى 64 بتساوي 100 جذرها كام؟ 10، يبقى 10 سنتيمتر. تمام. عايزين احنا ايه بقى؟ أول حاجة يا أستاذ عايزين جتا ألف جتا ب ناقص جا ألف جا ب. تحتها كده على طول الجتا ألف المجاور على الوتر يبقى 6 على 10. الجتا ب 8 اللي جنبيها اهو على الوتر على 10 ناقص الجا ألف 8 على 10 ناقص الجا ب 6 أو في الجا ب 6 على كام؟ على 10. 6 في 8 ب 48 على 100 ناقص 48 على 100، فهتطلع بتساوي ايه يا شباب؟ بتساوي صفر. تاني حاجة بيقول لي أنا عايز أعرف قياس زاوية ب. أقول له أنا هجيب لك أي نسبة وأسأل الآلة أقول لها تعرفي الزاوية؟ هتعرف إن شاء الله. هنجيب نسبة إيه بقى؟ هنجيب مثلا جا ب بتساوي 6 على 10، إذا قياس زاوية ب. هنجيبها إزاي؟ نمسك الآلة وزي ما عملنا قبل كده نقول لها شيفت ساين. أنا جايب الجايب أقول لها شيفت ساين 6 على 10 6 على 10 تساوي، وادوس كوما طالما هي طالع فيها علامة عشرية. واضح قدامكم على الشاشة 36 52 11 و63 يعني ايه؟ 12. يبقى 36 52 12 ثانية. دي كده قياس زاوية ايه؟ قياس زاوية ب. وبكده يبقى خلصنا المسألة رقم ب والسؤال الرابع، ونروح نشوف السؤال الخامس والأخير. السؤال الخامس المسألة رقم أ بيقول لي اوجد معادلة المستقيم الذي ميله 2 ويمر بالنقطة 1 و0. أول ما نشوف ميله يا شباب أو أول ما نشوف معادلة المستقيم نكتب له ص بتساوي م س زائد ج، وبعد كده نشوف بقى. هو مديني الميل جاهز ب2، هنحوش الميل ونحط 2 يبقى ص بتساوي 2 س زائد ايه؟ الجيم. طيب ما عنديش الجيم بس مديني النقطة يمر بالنقطة 1 و0. النقطة 1 و0 دي يا شباب يعني السين ب1 والصاد بايه؟ ب0. هنشيل الصاد كده ونحط 0. 2 في 1 ب2 زائد ايه؟ الجيم. يبقى كده معكوس جمعي الجيم بتساوي سالب ايه؟ 2، او على طول 0 ناقص 2 يبقى سالب 2. بعد ما جبنا الجيم نكتب له كده ص بتساوي 2 س، بدل ما نكتب زائد سالب 2 نعملها سالب 2 على طول. اديها برواز جميل كده وقول له هي الايه؟ هي المعادلة. السؤال الخامس النقطة رقم ب بيقول لي اثبت ان النقط دي تقع او تمر بها دائرة واحدة مركزها م. الفكرة هنا يا شباب في المسألة دي ان احنا هنجيب م أ
وهنجيب كمان م ب، هما 3 نقط، هنجيب م ج. م أ تساوي مع بعض بقى كده ونركز، ادي الألف وادي الميم، سالب 1 أو 3 ناقص ناقص 3 زائد 1 يعني تربيع، وسالب 1 ناقص 2 تربيع. هتطلع بتساوي الجذر التربيعي ل16 زائد 9 جذر 25، يبقى 5 وحدة طول. هنحسب الميم ب بنفس الخطوات، بس هنشتغل مع النقطة ب والنقطة م. يبقى سالب 4 زائد 1 عشان ناقص ناقص، و6 ناقص 2 هتطلع بجذر 9 زائد 16، يبقى برضو 5 وحدة طول. بعد كده الميم ج الجذر التربيعي 2 ناقص ناقص يعني 2 زائد 1 تربيع، وسالب 2 ناقص 2 تربيع تساوي جذر 9 زائد 16. ممكن نحسبها بالآلة الحاسبة مرة واحدة، الطلاب اللي بيتلخبطوا في الحسابات أو ما بيحبوش الحسابات. المهم إن التلاتة طلعوا بيساوي بعض. أقول له بما أن م أ بتساوي م ب بتساوي م ج بتساوي 5، إذا النقط على دائرة واحدة، ونق اللي هو نص القطر بكام؟ ب5 وحدة طول. طب بعد ما جبنا النق هنقول له محيط الدايرة بيساوي 2 باي نق، يعني 2 في 3.14 مثلا في 5، يبقى بتساوي 31.4 وحدة طول. وبكده يبقى انتهت المسألة وانتهى معاها كمان الامتحان بتاعنا. أتمنى أن الشرح ينال إعجابكم، وفي نهاية الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، وكمان ما تنسوش تعملوا مشاركة علشان الفيديو يوصل لأصدقائكم والكل يستفيد. وانتظرونا في فيديوهات جديدة ومفيدة على القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.